قبل ما نبلش الحلقة، واحدة من أشهر الرسائل بالعالم هي رسالة انتحار فان كوخ اللي انكتبت عن لسانه الأخو ثيو، فكانت مطلعها عزيزي ثيو. ولأن أنا عراقي وهاي الحلقة الأخيرة من هذا البرنامج وهذا الموسم، فأنا هم عندي رسالة. عزيزي ثيو، إلى أين تمضي الحياة بي؟ ما الذي يصنعه العقل بنا؟ إنه يفقد الأشياء بهجتها ويقودنا نحو الكآبة. عزيزي عماد، إلى أين يمضي الخال بي؟ ما الذي يصنعه السيد بنا؟ إنه يفقد تويتر بهجته ويقودنا نحو الكآبة. إنني أتعفن مللا لولا أني أضحك عليهم بالبرنامج. كل الأشياء تنود بهاتة عندما أفتح اتحاد الإذاعات الإسلامية فأشاهد حميد الموسوي فتصيبني حكة شرجية في البلعوم، ثم أشاهد مهند العقابي فأحمد الله على نعمة العقل، ثم أشاهد عبد الأمير العبودي أبو أي نيوز فأحمد الله على وجود نور ستارز في الحياة. ماذا أصنع؟ أصير ناشطا؟ أمة لا إله إلا الله كلها تركض ورائي. ماذا أصنع؟ أصير نائبا من مؤخرتي إذا أدخلوني للبرلمان. ماذا أصنع؟ أريد أن أبتكر كتائب للتحشيش غير كتائب حزب الله التي تتعثر بها حياتنا يوميا. كل الغلمان لهم بريق حزين في قلبي، في قلب المأساة هناك خيوط، بس اطمئنوا. في حقول الغربان وسنابل القمح أبو مازن ناصب قاعدة شرب. حتى حذاء الفلاح مال عاهد العراقي على راسها وحيل وحيل على راسها. للأشياء القبيحة خصوصية فنية يدركها كاظم الصيادي. عندما أنظر للمرآة أقول لنفسي تارنتان تن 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 تارنتان تن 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 تارنتان حيل ضاغطهم. أبزق بالباص البرتقالي، يا أيها الباص المكرر ليش وقت بوبوس يبقى سكن بيك. كانت أذاني في العراق ناشزة فتعامل معها ريان الكلداني. ماذا أفعل بتلك الكتلة اللحمية؟ مثنى السامرائي، لا بأس، سأرسله إلى هيبة الحلبوسي لكي تجتمع الزوائد مع بعضها. أجلس متأملا، لقد شخ العالم علينا لأننا تركنا العدو علينا يبول. لقد شاخ البوي والبوي شاخ على روحه وكثرت تجاعيده. ضربات مستقيمة وقصيرة طاحت على البوي من العصائب. ألواني واضحة وبدائية، أصفر بس مو مال عصائب، أزرق مال قبعات، أسود إنه حظ المسخم بهذا البلد. اللون الليلكي يبلل خط الأفق، من رعشة الغصن مال طه الدليمي. عندما كنا نخرج إلى البستان لنسرق التوت البري نلقى حزب الدعوة بايقة قبلنا، ولما تناءت حبة التوت تركت رحيقها الليلكي على شفتي فلطعني الشيخ علي الموالي. منذ ذلك اليوم عندما كنت في 12 كان حزب الفضيلة يخطط لزواج القاصرات. من رعشة الليلكي، علي غلام، الله يوفقك. الفكرة تلح علي كثيرا، المرة ما تنكتل ما تنعل. شيئان يحركان روحي، التحديق بالشمس والكاتم. أريد أن أسافر لأي مكان بس ما حد يعطيني فيزا، وهذا البائس العزيز طلع روحي من الدنيا. كل شيء حلم، هباء، أحلام، يعني تفضل تفضل تفضل. متى سنمضي نحن أبناء العراق حاملين جدر الدولمة وعلاقة الكليتشة؟ ولكن لماذا؟ إنه الإخفاق مرة أخرى. هذه الميليشيات لن تنتهي أبدا، هذا البؤس لن ينتهي أبدا. علك الله ما تقدى، علك الله ما تقدى. وداعا يا عماد، سأغادر نحو الجرف. وداعا يا عماد. أهلا بكم في البشير.
أهلا بكم في جمهورية البشير شو. تفضل. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم في البشير شو. أهلا بكم. أهلا فيكم. أهلا بكم في البشير. أهلا بكم في البشير شو. يعني مالكي الباشا داقر مدقر. أهلا بكم. أهلا بكم البشير. أهلا وسهلا بكم. تحية للبشير شو. 14 شو. فاجئيني مقاص. تقدرون تواصلوني معنا على العناوين اللي موجوده جوا هنا، وتقدرون تشوفون البرنامج، وتقدرون تدزونا على مواقعنا على الفيسبوك، يوتيوب، تويتر، انستغرام، فايبر، وتقدرون تشوفون برنامج كل جمعه الساعه 9 على قناه الدي دبليو. واللي بدك تشوفه حاليا تقدر تبقى قاعد وتشوفها، اذا ما تريد تقوم وقف وشوفها. اسف اخوان، بس هاي يعني الشعبيه مال النكات مال تحشيشات، وشالت الموسم باعتبار يعني خلصنا الموسم هذا. اما اذا بدك تشوفني هسه على اليوتيوب، فيعني شو اسوي لك؟ وانت هسه بيدك كل شيء، تقدر توقفني، تقدمني، ترجعني، تسرعني، تبطئني، تصعدني، تنزلني. احترم نفسك، لا تتجاوز، انا مو لعبه بيدك. طلع ايدك من جيبك، طلع ايدك من جيبك. وقف عدل، وقف عدل. اليوم الحلقه الاخيره من هذا الموسم، يعني هي مو الاخيره يعني بعد عندنا حلقه مال كواليس، وحلقه لافضل المشاهد والمشاهد المحذوفه. يعني تعرف شنو يعني حلقه مال المشاهد المحذوفه؟ يعني احنا شفناها قلنا هاي ما يصير تطلع برنامج، بس لانه انا احبكم وحاليا بكيفكم تقدموني وتاخروني فراح اخليها لكم. ودا افكر نسوي حلقه ثالثه لكواليس الكواليس، وحلقه وراها لكواليس الكواليس الكواليس، وحلقه وراها لكواليس الكواليس الكواليس الكواليس، واتحداكم انا غلطان بالعدد. ونبقى نسوي كواليس لحد الموسم الجاي، لان الموسم الجاي موسم انتخابات، واللهم صل على محمد وآل محمد، وما راح يتاخر عليكم هوايه. يعني افرحوا، ما راح نطول بالغيبه. صحيح راح احرمكم من طلتي وما راح اشوفكم اياني كم اسبوع، وبهالفتره هاي راح تكثر حوادث العنف الاسري، لانه انا كل اسبوع افشر بمكانكم، انا هنا قاعد ومصخم سمعتي على موتكم حتى افوخ قلوبكم. من راح يفوخ قلوبكم وانا ماكو؟ فارجو منكم توخي الهدوء وضبط النفس والتحلي بالصبر وتحري الدقه والسلوان ودفع الله ما كان اعظم. واكو برامج كوميديه تقدرون تتابعوها بغيابي، مثلا احمد ملا طلال. اما اني فقررت انه اسوي هاي الحلقه الاخيره من الموسم لنفسي بصراحه وبدون زعل. يعني 25 حلقه لكم، خلوا حلقه واحده الي. اليوم اريد اكيف روحي هنا وحدي مثل المخبل، اريد اقول لنفسي عاش تيدني، انا استطيع، اني بطل. وذلك عملا بنصيحه الاخ
العتيق سيف جنان. وتثبت نفسك الثقة بالنفس، تتخيل نفسك انت عندك ثقة بنفسك، انت عندك. يلا حسين وبسمة شاركوا ويانا كلنا بصوت عالي. 1 2 3. أهلك غير مؤمنين بيك، المجتمع، الأصدقاء، المهم أنت آمن بنفسك، يعني خليك مؤمن بنفسك. انت عندك ثقة بنفسك، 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 انت عندك ثقة بنفسك. ق استاذ، اذا انت اهلك ما مؤمنين بيك والمجتمع ما مؤمن بيك واصدقائك ما مؤمنين بيك، فهنا لازم تراجع نفسك، مو تؤمن بنفسك. لان يبدو المشكلة بيك مو بالناس، الدنيا كلها كرهتك اخي، روح اتعالج. اقعد ويا روحك، اكيد اخلاقك وما انه انا اخلاقي فانا اليوم اريد امن بنفسي واؤمن بالاخرين من باب الايمان بقدرات الشباب الناشئين. واحب ابارك لسيف نبيل على اغنيته الجديده اللي يقول بيها اسحب حبي وشوف ايش كبره. واني مدات شاقه. هي الاغنيه هيك تقول، تقدرون تطبون على اليوتيوب وتسحبون حبه وتشوفون ايش كبره. صغير كبير الله اعلم، مش مدري ليه احنا. الحب بالنهايه امور شخصيه، احنا ما نحب نفوضها بصراحه. انا حاليا ما لي علاقه، لانه انا احب نفسي واريد ادلع نفسي واقدم لنفسي شهادات تقديريه وجوائز ما حد يستاهلها غيري، انا اريد اهدي روحي. اليوم عندي حفل تكريم مثل ما شفتوا، حفل تكريم لانجازات هذا الموسم من البشير شو، راح نستعرض بيه الانجازات مالتي اللي صارت بهال7 اشهر اللي فاتت، وابديها باول انجاز للموسم. هذا الانجاز صار قبل ما يبلش الموسم اساسا ب4 ايام. بعد الحلقه الاولى ما طالعه، بس نزلنا التيزرات مال الموسم. يا الله الصلاه على محمد وعلى محمد، السيد كفرنا بتغريده. بعدني كل شيء ما حاكي، سواني من الذين اتبعوا وغيار. فهنا انا احب اهدي لنفسي جائزه المغضوب عليهم والضالين. هاي اجتني من السيد. هاي شكرا جزيلا. هاي شهاده كفر وتقدير من سماحه السيد. اقدم لك نفسي سيد النايم تحت شجره الزقوم احمد البشير. مو بس انت عندك القاب، انا عندي. واتصالا بخرط انجازات الموسم، بس قبل لا اكمل، عندنا شيخ التيول اللي جبناه هنا بالحلقه اللي فاتت يهدد بتعليق الناشطين على التيل. طلع فيديو جديد اللي هو هذا. يابا راح يعيد عمي، راح يعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سوف تفشلوا. وقال نبينا محمد الخصومة صفة من صفات أهل جهنم. بمبادرة طيبة من معتمد المرجعية وقائد شرطة القاسم الله يوفقه، مسؤول سرايا السلام حج موسى، واعتذر من الحبيب الخزعلي، واعتذر من الحماد اخوتنا الاعزاء، عشيرة الخزاع على راسنا. كان هناك سوء فهم بيننا وبين الاخوه المتظاهرين، وبينوا لنا جزاهم الله خير. مو قصدهم العمامه اللي تداوم بالنجف، العمامه الحوزويه، قصدهم العمامه السياسيه. يعني شو عمامه سياسيه عادي ماكو مشكله يحجون عليها. عمامه سياسيه يعني سيد مقتدى الصدر عمامه سياسيه، سيد عمار حكيم عمامه سياسيه، يعني عادي هذا اللي صار. يابا طلع سوء فهم، غير من البدايه تقولون نقصد العمامه السياسيه. هسه لو كاتلكم ومعلقكم بالتيل تقبلون تعب الرجال الفارغ؟ غير تقولون من البدايه يا حبيبي. لازم الواحد يحسب الالفاظه، لان الشيخ ما عنده مشكله يقتلكم ويعلقكم اذا كنتوا تحكون على عمامته. فقولوا نقصد السياسه حتى يعوفكم، ما له علاقه بكم. لا شوف، اكو قائد شرطه قاعد ومدنك خطيه. المشكله احنا هنا هيك ناس نجيبوا هنا بالبرنامج حتى الشرطه يشوفوهم ويطبقون بحقهم الاجراءات القانونيه. اذا قائد الشرطه جاي وياه منقول ويعضد على كلامه وهو يهدد العالم، وين اشتكيكم يا ملك الجرائم جاسم القناص؟ هذا البلد ايش راح يصير بيه من روح اني موجود وهيك. المهم انا ما اريد ازعج نفسي، اليوم اريد ابقى متفونس بانجازاتي. اشتيدني انا احبني أنا. بس لحظه احضر روحي. وين انجازاتي؟ وين انجازاتي يا الله. الانجاز الثاني اكتشاف العزيز. اخوي العزيز انا جبت لك هاي تشيس مال اكل كلاب، بما ان احنا طلعناك للناس فلازم نتحمل مسؤوليتك. هاي منا وجاي من تشوف كلب انطيه اكل،
اكسب بيه اجر، قول له تفضل تفضل تفضل، يعني تفضل تفضل تفضل، هذا الك اخوي، راح ادز لك اياه، مو شكل راح ادز لك اياه صدق، بس عندي فعاليه لك لازم اظهرها للجمهور، بما انه اني راح اروح واعوفك هالفتره هاي اسبوعين مدري شهرين مدري كيف. تفضل. هذا منتزه المفروض عاد بتجي تقعد بيه، اطفال تلعب بيه زين. هذا منتزه. هذا منتزه صار له كم سنه، هذا ذبوا عليه بالمليار تقريبا، فوق المليار. هاي بس هاي مليار؟ هاي بالزرع مليار. شكرا لك. شوف انت هنا لازم تعوف النجباء وتجي يمنا فقره الفهقان، هذا المتنزه بمليار شو يلعبون بيه على اعصابنا بالمراجع. هو هذا المزلق اللي يدهنوا لك اياه ويقولوا لك لا تزلق. طبعا العزيز خو ما لقى متنزه بمليار راح يعوفه، هو بسطيه مال جواريب خرب مستقبل صاحبنا البي اس والسوداويه. ايش بيه هذا المتنزه ابو المليار العزيز؟ هو فقط تفضل درج تفضل، هذا درجين، هذا درج يعني تفضل. بعدين يصعد هنا، هذا فد شيء مربع ما اعرف مال شنو، صعد مره ثانيه يصعد على درج، هذا درج، وبعدين اذا طلع يروح نشخ على راسه. هيا هذا يعني هذا اكبر منجز درجين، ومنه يطلع قبل على الراس. تفضل بعد ما عنده درج، يعني درج يعني تفضل تفضل درج. بعد لا تكبر الموضوع يا استاذ، يعني بلديه الشعب جاي يسوون دورات تدريبيه مال دوق فليت للاطفال. يصعد الطفل درج مربع درج طب قسم العظام والكسور درج. اما الاكتشاف الاخر اللي صار بالبرنامج، واحد من اهم الاكتشافات ايضا، فهو الوجه الاعلامي لشركه فايزر، بس مو اللقاح مالتهم مال كورونا، لا اللقاح الثاني مالتهم اللي خلى حبنا كبير. عيسى المنتصب. عيسى وين ما وين، ايش اسوي لك؟ شنو اعوفك قبل ما اختم هالموسم هذا؟ اليوم معنا اصغر مصمم ازياء عراقي، اكيد يشرفنا انه احنا نرحب بيه ونقول له مبروك يا عبد الرحمن محمد. مساء الخير ومساء العافيه. حلو. شارلي فريدريك يعتبر من البراندات اللي اول شخص خلى براند، اللي هو عام 1858. صح. ممكن انه انت اليوم عبد الرحمن تطمح انه تخلي براند خاص بيك؟ ممتاز. صار عيسى صار يناقش بالازياء، ولو الجو اللي بالاستوديو ذكرني بعرض ازياء السماوه، وهذا هم كان واحد من اكتشافاتي ايضا، بس راح امشيكم اياها لانه السماوه اللي بيها مكفيها بيها جسر مجسر يعرف شو المشروع. نرجع لعيسى ابو الازياء. شوف عيسى، انت طبيت بالفاشينيستات وسويتن فانيشيستات وزرت بالهم، دير بالك بالازياء. انه نفس الشيء يعني، هو الفاشينيستات انه يعني يلبسن فاشن ولا. المهم باوع على الازياء، ركز باوع لي عزي، شوف الازياء شنو رايك فيها؟ هسه احنا خلينا نطلب العارضه، خلي تعرض لنا اليوم هذا الفستان اللي هذا شهرزاد. يعني تجسد هي هاي شخصيه شهرزاد، يعني بشكل عام، بس انت ضفت لها الاكسسوارز اللي حديث بمودرن. عيسى شبيك عيسى؟ شو جريت حسره عيسى؟ شبيك؟ وين تباوع عيسى؟ يا المنتصب بيك، اقعد عدل، طايدك من جيبك، شوف شغلك عدل، لا تباوع يلا شوف شغلك عدل، احكي لنا، مو لا تشرح يعني، احكي لنا. هو اللون مالته سحر السماء، يعني اللون السمائي. طيب. وشهرزاد من حكايه الف ليله وليله. يعني انت اختاريت هذا الالوان، يعني انه هاي مشابهه لقوس قزح هيك شيء؟ مشابهه لالوان الغيوم او لالوان السماء. حلو زين. انه احنا قلنا هسه قبل شويه، قلت لك اني انه معتمد القصه هسه من جوا تعتبر من القصات القديمه. يعني انت مستخدم الحداثه فقط من جهه الصدر وفوق. هو دائما اللون الازرق دائما يتناسب مع الصدر، لانه الصدر كل ما يتوازى يستخدم الازرق، يدز الازرق يرجع الازرق، يقول للازرق انزلوا ينزلوا يطلعوا، والازرق دائما يرفع القبعه على الصدر ويطيع ويسكت. عيسى المنتصب بس هدفتهم شلون صار الازرق قوس قزح، انا ما فهمتها. ازرق شو ما، وشلون صارت الغيوم ملونه؟ حتى الفاشن ديزاينر هذا مالته يقول لك الوان الغيوم. انتوا عبالكم شعر بنات والمارشميلو غيوم؟
هذا ما جاي من برا، هذا شيء واحد يصنع، ما هذا ثقافته من كوكب زمردة مال سبيس تون. والله ظهرنا بعد انت والفاشن ديزاينر اللي ما شاء الله واضح انه هو فاشن لدرجه لابس قلاده مال مقص لان يحدد لك الفستان تحديد يدوي. افتتح العرض مالتي بزي شهرزاد او زي شبعات اللي هو تاريخي لكن بلمسه حديثه، وبعدها ابين الازياء الحديثه. يعني الاكسسوارز اللي انت تضيفهن على القطعه اللي موجوده، يعني تجسد هي شخصيه شهرزاد يعني شخصية شهرزاد بشكل عام، بس انت ضفت لها الاكسسوارز. البصمه مالتي او الخط مالتي ادمج بين التراثي والمودرن او زين ممكن التراث الحديث. زين ليش ما انه مثلا انت تخترق لك فالتصميم جيد؟ تخترق لك؟ ليش ما تخترق لك تصميم؟ عيسى يا ولي الضخين، تخترق لك؟ لا هي تخترع ولا هي تخلق. بس لحظة هذا منتصب فأكيد يفكر بالاختراق، لأنه المنتصب ينتصب حتى يخترق، هو يقعد يسكت. فعيسى يريد يخترق أزياء طبلة طابوق جمهوري، يخترق كلاس مال بيبسي. شوفوا هاي الحلقة مال فاشن أنا أقترح تسووها على شخصية وهمية اسمها شبعاد، وتشوفون شبعاد بحالها المرحومة ميتة صار لها 4700 سنة. شيخ علي عنده فيديو باليوتيوب اسمه 3 ملابس محرمة، هذا الفستان هو الرابع ما من عنده. وعلى طاري شيخ علي، فأنا من إنجازاتي بهذا الموسم هو تحويل اسم الشيخ شهيد العتابي إلى شيخ علي، إضافة إلى تعليمه لبعض الأحكام الدينية وبعض النصائح الأخلاقية. يعني علمناه شغله لدرجة قام يمشي بالشارع خطية، وهذا اللي يصير وياه. علي نصي علي الله احترقنا. وين شيخ علي وقت؟ لا بس راح يصير نبي الله الشيخ علي الله احترقنا. لا خطية والله خطية تلقاه بالبيت، خطية من يسمع على التلفزيون عليه هو يلتفت، ها ايش تريدوا من نعل؟ يابا مو يمك على التلفزيون، ما يقدر يصفن ويروح خطية. يصعد بالسيارة العبري يقول له للسائق عليكم مسلمين، وياي اني لا مو يمك معود كروه على المسجل. شوف شيخ، هاي الشدة اللي شديتها وياك اني الها 3 اسباب. اولها واهمها مشاكلك ويا البزازين اللي غاثتني شخصيا، وانا رجال صاحب بزازين. عندي 3 بزازين اقدم لكم. هذا اللي منه اوشن، بالنص هاي شمسه، ومناك بهجت. هاي البزازين مالتي هذول 3، 2 مال الشارع وواحد مو مال الشارع دول. فصارت عندي مشكله شخصيه ويا شيء العتاب من هذا الموضوع. والثانيه مشاكلك ويا البنات اللي ما لها داعي. وثالث شيء والاهم، خليت عقلك بعقل واحد زعطوط. وانا من موسم اكس حذرتكم وقلت لكم الزعطوط طوط يعني. لو بتقبل الموضوع بروح رياضيه من شاقنا وياك، ايش دعوه هسه؟ ايش قلنا لك قابلوا كبرت الموضوع؟ هيك احسن يا اخوي صارت دعابه بحلق العالم. تقبل بروح رياضيه، هسه انا مو اتشاقى ويا ناس يتقبلون الموضوع عادي وتعبر. تعلم. تعرضنا الى القصف اليوم من جمهوريه البشير، وانا اصلا ماخذتها بروح رياضيه، لذلك لبست لك نفس التيشيرت حبي. نفس التيشيرت لبست لك، ودا اوجه لك تحيه كلش هوايه، لان انا اصلا من جمهوريتك ومتابعتك، ومثل لك الجرس بكل مكان لان احبك كلش هوايه. المصيبه الشعب العراقي كله سوالي تاكو وشمتكم فيها لانه ما يخالف. شكرا تمارا، شكرا جزيلا. وهاي واحده من اهم انجازاتي انه داخل العالم تعامل بروح رياضيه. هاك شيخ علي، شفت ايش قد حلو؟ البنيه شاقينا وياها وتقبلت الموضوع بروح رياضيه وانتهت القصه، حتى انا بعد استحي اتشاقى وياها يا اخي، كذب دمرتني باخلاقها. اما اذا انت مصر على المشاكل فاني ما اقبل، ضروري نقلبها حبيات انا وياك. خلاص بالنسبه لي بعد بطلت. فتعال اسحب حبي وشوف ايش كبره. اخذ الموضوع بروح رياضيه يا جماعه ولا تكبرون السالفه. انا رجاله شاقه بس. طبعا هذا الكلام يشمل الجميع ما عدا محمد الحلبوسي، قيس الخزعلي، خميس الحنجر، محمد الكربولي، والعبد الاحقر، والمرطب الظريف، وابو مازن، و90 اخرون يعرفون نفسهم. هذول حتى لو ياخذون الموضوع بروح رياضيه فاني ما اخذه بروح رياضيه. والدليل ابو مازن خطيه يحاول يسوي مثل تمارا وياخذني على قد عقلي وياخذ الموضوع بروح رياضيه. وهاي ابو مازن برنامج البشير، احمد البشير هو يستهدفك، شنو القصه؟ والله ما اعرف، اساله احمد، رجل محترم يعني حتى لو يستهدفني، بس هو احسن من مشعان. احمد يغلط، رجل محترم جدا، وهذا يجيب قفشات. هم تعتبره ضمن الدعايه الترويجيه لجنابك؟ لا، احمد محترم جدا، رجل وطني. والله انا هم يعني احترم جدا ابو مازن، واعتقد انه ابو مازن
رجل مبدع بطريقة ما شاء الله الثراء، مبدع جدا وكرييتيف بطريقة جمع الفلوس ما شاء الله عليه. يعني يعرف شلون يطلع فلوس، يعني تاجر، رجال تاجر من زمان، وله واهس بالحليب وتجارة المواشي وهالاشياء. وطبعا ابو مازن احسن من ياسر صخير. ابو مازن احترم نفسك، لا تقول احمد البشير احسن مشعان، اغلط عليه ولا تخليني مقارنه ويا مشعان. ثانيا انت لو مو تسوي روحك ماخذ الموضوع بروح رياضيه، لو مو تقول عادي وماشي وطبيعي، لو تصير جولشي ما فهمت. لان عندي وياك انجاز سويته بهذا الموسم. تتذكر العجلين اللي اكلتهم بالبرلمان؟ انا وراك استاذ ورا ما فتحت ملف الجملونات مالتك، بس ذكروني بالعركه اللي سويتها انا بمجلس النواب على هذا الملف. اي انا سويت عركه بمجلس النواب. دلل. هذا وتابع المصدر أن هذه المطالبة دفعت أعضاء كتلة أبو مازن إلى التهجم على أعضاء حزب تقدم المطالبين بالتحقيق بملفات الفساد. وأشار المصدر إلى أن الشجار حامي الوطيس الذي جرى تحت قبة البرلمان تعدى إلى تبادل السب والشتائم ليتطور إلى عراك بالأيدي، الأمر الذي حول القبة التشريعية إلى ساحة للهرج والمرج بين النواب المتخاصمين. الأسباب لم يتم الإعلان عنها بشكل رسمي، لكن هنالك بعض التسريبات عن فحوى بعض صفقات الفساد والاتهامات التي طالت النائب أو المحافظ أبو مازن حول مسألة صفقات فساد في محافظة صلاح الدين. بس أنا أعرف حالة كان أبو مازن مستهدف من كل النواب اللي ذكرتهم، أنه قبل كنا مستهدفين بسبب نجاحي. ابو مازن انا اعرف الضرب كان يجيك من ورا، ايش سوى الضرب هيك؟ وليش الضرب بديانات اثنيناتهن ابو مازن؟ الضرب صار جماعي عليك؟ انت هيك مسوين عليك شده وجاي يضربون بيك ابو مازن؟ لو دا يعجنوك بهاي الحركه ما ادري بعد. اذا تنضرب هيك فهسه انت صاير شنقه مال عجين ابو مازن. بس لا لحظه يا جماعه، انا مسوي له مشكله بمجلس النواب وعركه بالايادي والاحذيه ولازمين ابو مازن وعاجنين عجن. انا هنا لازم اخذ جائزه على هذا الانجاز. ناولوني الجائزه او لا انا اناولني الجائزه. هاي شيء امارس معها الاسترخاء في ايام القادمه والبريك الجاي. ابو مازن يقال عنده علاقه وطيسه بالابقار والمواشي، واتصالا بالجملونات مال الصحة والغذائية والعركة اللي صارت عليها، أريد أستلم اليوم جائزة عن إثارتي لملف شراء قواني طحين فارغة. هذا الموضوع اللي سولفنا عنه بتاريخ 19/3/2021 بحلقة الحوار المسترخي. وزارة التجارة كانت مستوردة قواني فارغة ب$50 مليون، وطلع الوزير ورا الحلقة يبرر الموضوع بهاي الطريقة. خليني أسألك عن عقد تجهيز الوزارة بأكياس طحين فارغة قيمتها $50 مليون، ضج الإعلام بها هذه معاليك، ممكن توضح لنا إياها؟ شلون بالضبط مع الاسماء؟ عقد لتجهيز الوزارة بأكياس طحين فارغة قيمتها $50 مليون. لا تغلس معاليك، لا تغلس. قواني فارغة ب$50 مليون، قواني فارغة ب$50 مليون، انتم مستوردين قواني فارغة ب$50 مليون، سمعت؟ هاي شركات التصنيع وشركة هي اللي مع فيما يتعلق بالطحين. أكياس الفارغة للطحين. لا هي اكو تروح لوزاره، جزء منها يروح لوزاره الصناعه والمعادن وتقدم عروض، وهاي بالشركات يعني ما تحول لمقر الوزاره. يعني هسه كعقد اساس العقد حتى وان كان شركات اساس العقد موجود معاليك، لانه الحديث انه العقد وقع بتاريخ 20/2/2022. اكو تمويل. استاذ معاليك لا تثول السالفه. قواني فارغه ب$50 مليون، لا تحاول تتهرب. جاوب عليه من جاي اخوي انت، عليه من جاي حبيبي ابو خميس. واذا ما عندك ولد سميه خميس، وانا متاكد راح يجيك ولد وتسميه خميس. واذا ما اجاك ولد وما سميته خميس فبكل الاحوال خميس يوميا يجيك او يجوز مبعوث حسبي. جاوبنا حبيبي ابو خميس. قواني الطحين ب$50 مليون شنو فيلمين؟ لا هذا دائما هي يكون اجراء روتيني بالشركات ما تعلن به مقر الوزاره.
بس احنا كل عقد في مقر في دائره الرقابه يدقق ويرفع به موقف، ما رفع عنا موقف الى حد الان به. مثل ما تلاحظون اعزائي المشاهدين، الوزير لاصها لوصه ويريد يمشي الموضوع بدون رياضيه بحيث يراوغ المذيع وكل شيء ما افتهم. وهي ملابسه اصفر باصفر عباله مراقب خط. قاعد يقول هناك اجراءات وعروض ودراسات حول الجونيه وجونيتنا وجونيتكم، لان الجونيه لها تبعات اجتماعيه بالعراق فلازم نامن مستقبلها. تعرف مستقبل الجونيه مهم للعائله العراقيه. اول ما تفرغ يضمون بها غراض، تعيش 15 سنه جوا الدرج بها كتب مال جهال وجنطه مقطعه. بعدين وراها تخلص خدمتها جوا الدرج يجيبوها يحطون بها جدوره معقشه ويذبوها بالبيتونه 40 سنه تقريبا. تخلص ال 40 سنه تكون حضرتك مخلص دراسه مميز وما لاقي شغل لا خاص ولا دوله ولا اسخام، فتجيب الجونيه تحط بطيخها بوري وتنقل بها طابوق للطابق الثاني. فهي توقف وياك بالشده وتتحول الى مصدر رزق لاحقا. فهل تعتقد هيك كائن مهم ماكو خطط ودراسات لاستيراده بفد 550 مليون دولار؟ وعلى هاي الحصره اللي انحصرها الوزير فانا يستحق جائزه على هذا الانجاز. جائزتي جونيه راح أأمن مستقبل الجدوره مال البيت. وعلى طاري الوزارات اريد استلم جائزه عن نكبرتي بموضوع القطار المعلق بحلقه يوم 16/4/2021 اللي طلع بخصوصه وزير النقل ويعتذر عن الموضوع، يعتذر عن القطار المعلق. متأسف جدا متأسف جدا 3 مرات. كنت ساعي وكان أحد مشاريعي اللي المفروض أسويها هو القطار المعلق، ولكن للأسف الشديد وصلنا إلى مراحل متقدمة به. هو كان إلى أمانة بغداد ثم إلى محافظة بغداد، ثم بعد ذلك أعيد في شهر 12 لا شهر 11 2020 أعيد إلى وزارة النقل باعتبارها جهة قطاعية. ما وضعوا لنا غير 50 مليون، وهذا 50 مليون من الاقتراض ما راح يقدر يخلينا نوقع. بالتالي ما راح يشوف النور هذا المشروع. يعني راح اي شلون يعني راح؟ القرض ماله 2.5 مليار. طيب ميزانية 2021 هسه ما مخلينا غير 50 مليون إله، يعني ما راح يصير. شاف البتشي اللي صار بالدراما العراقيه بشهر رمضان هذا كله؟ البتشي اللي هو كان رمضان هذا كان برعايه باكيت الكلينس مال المسلسلات كلها بتشي. انا الوزير سواهن كلها الدراما والمسلسلات العراقيه كلها. انتم بس تخيلوا هاي الرقعه الجغرافيه اللي اسمها العراق ما انجبت احمد البشير. منين تعرف اكو قطار معلق ما راح يتعلق؟ منو يخلي الوزير يطلع يعتذر عن التنفيذ؟ منين نعرف 50 مليون دولار يشترون بين قواني؟ منين تعرف سارة ياد علاوي اساسا؟ منو يعرف جاوش صوينخ؟ تعرف انت؟ تدري بي انت؟ لو ما اني منو يقول لك؟ بس انا ادري بي. يعني انا من اقول لك وجود، يعني انا من قلت وجود وزير النقل بالوزاره بعد ما له داعي ما بالغت. اعطوني جائزه بعد ما اقدر. حتى اذكرك سياده الوزير انت قلت انه انا جاي للوزاره وعندي قضيتين اساسيه، ميناء الفاو والقطار المعلق. الميناء موضوعه مو يمك وقلنا مو يمك، والقطار هسه نقول خلص بعد ماكو قطار ما راح يشوف النور. فاي عزلنا حبيبي كل ما نروح لبيتهم يلا الحق وزير الصحه يلا. وما دام كلامي طلع صحيح فانا احب اهدي لنفسي جائزه، وهي الجائزه القادمه، وهي هذا القطار. تفلش القطار يا ولد، فساد اداري بالقطار مالتي. هذا قطار ابو التوتوت، لانه هذا القطار الوحيد اللي ممكن يحصل المواطن العراقي. صفقوا لي يلا صفقوا لي. لحظه خلينا نضرب احجار. خرب عرضي يا اخي، خرب عرضي. على الموسم الجاي بعد قبل كل حلقه راح ابدي انزل مقولاتي، مقولات القائد. راح انزل 1000 مقوله، اللي يحفظ من عندهن 4000 يفوز.
وقبل لا اطلع من الوزارات خليني استلم جائزة إثارة غضب وزير العدل، لأنه من فتحنا موضوع السجون صدر بعد الحلقة بيان شديد اللهجة بحسب المكتوب هنا، يقول لك بيه وين هذا؟ يقول لك بيه طالب وزير العدل سالار عبد الستار محمد بتقديم الأدلة الثبوتية للانتهاكات التي تناقلتها بعض القنوات الفضائية بشأن حالات الابتزاز والاغتصاب وأي مخالفات ارتكبت داخل السجون التابعة لوزارة العدل. حبيبي الوزير، إذا ماكو شيء فش عجب الأمور بلشت تتغير بالسجون ورا الحلقة. تقدر تسوي جولة ما يحتاج تسألنا وراها، أو بلا ما تسوي جولة ما يحتاج تسألنا، أنت تعرف أصلا. وإذا عبالكم خلصت من الوزارات اللي بلبلت بيه هناني فغلطانين. خرب يومي، ماكو وزارة وبرلمان ما مسوي لي بيه مشاكل. وزارة المالية المهم أريد أستلم جائزة لأنه جائزة الدولارات. أريد أستلم جائزة لأن خليت وزير المالية يسحب إيد مدير عام مصرف الرافدين وإحالته للتحقيق ورا ما فتحت قضية بوابة عشتار، فأنا هنا أنا أستحق هاي الجائزة. لأنه وزير المالية رجع نقل مدير مصرف الرافدين وسواه مدير عام للشركة العراقية للخدمات المصرفية. هسه الغلمان لهم يد بالموضوع ما لهم يد، يعني أنا ما أدري. واحنا هنا كشعب اكلنا مقلب من وزير الماليه الله يسلمه بهاي السالفه، وعليها انا ما استحق هاي الجائزه. وعلى هالدقه انا افكر اعزل البرنامج وافتح مقبره نموذجيه استرزق بها اشرف لي، بما انه انا سببت بايقاف المقبره النموذجيه، وهذا كان واحد من الانجازات بعد ما ضحكنا على الاعلان مال المقبره النموذجيه قبل شهرين بحلقه البطه النموذجيه. يعني عادي الموضوع كلش عادي، كان اعلان ما حبيناه وضحكنا عليه مال المقبره ونصبنا عليه. اللي صار هو التالي، طلع الموضوع كبير. محكمة استئناف النجف بدورها أصدرت كتابا رسميا بإيقاف العمل بمشروع المقبرة النموذجية بعد شكاوى عديدة بوجود مخالفات قانونية تتعلق بقانوني الاستثمار والبلديات عند الإحالة على الاستثمار. محكمة بداءة النجف تصدر قرارا ولائيا بإيقاف العمل في هذا المشروع، وتخاطب مصرف الثقة الدولي الإسلامي بحجز الأموال المودعة في حساب الشركة المنفذة وعدم التصرف بها إلا بموجب قرار قضائي. تدللون اخوان، احط رجلي الخضراء باي مشروع اسده، اي مشروع احط رجلي بيه انسد. دل اي سالفه تريدوني ازق بيها بس اشروا لي، انا احط رجلي بيها ويا بس قولوا. اي وحده ضايجه من مشاريع صديقتها تدزلنا وانا اسده واسد ابوه. اي وحده تخبط فكره صديقتها او حتى تسوي بيها فيديوهات مال جيمز بس دغوني انا الفكره اسويها من حقيقي الى مو حقيقي. اي واحد ضايج من خطيب بنته خلي يدز لي انا قاعده بالبيت. اذا كان خطيب بنتك واحد من الغلمان روح الله يوفقك بعد، الله مسهل امورك، الله فاتحها عليك. مليار يا ظالم، مليار. لا والمشكله انا محظوظ بيش سوالف. يعني احنا جينا جبنا اعلان مال المقبره النموذجيه بدنا نضحك عليه اعلان لانه ضحكنا على الاعلان عادي، بس من فتقت السالفه طلع موضوع كبير. على الرغم من القرار القضائي في إيقاف هذا المشروع الذي رفض من قبل المرجعية الدينية، إلا أن مافيات الفساد تتحدى القانون والشرع. كل شيء أصبح لديهم ممكنا حتى سرقة الموتى. بحسب مختصين فإن ما تجنيه الشركة من أرباح نتيجة بيعها المقابر قد يبلغ تريليون دينار. جزء كبير من هذه الأموال تذهب لصالح مكاتب اقتصادية تدعمها حيتان الفساد لتكون شماعة ترهيب للجهات الرقابية من أن تمس هذه الشركة. تريليون دينار، 1000 مليار دينار عراقي خامطين بهاي مال مقابر لا ايش قد عندنا موتى بالشهر؟ لحظة خلينا نحسب، ما جاي استوعب والله، دقيقة بس دقيقة. تريليون دينار إذا القبر الواحد على نص مليون فهاي عندنا 2,000,000 قبر. 2,000,000 قبر، من هم ذول المليونين؟ شو كنت لحقوا يموتون وعندنا 2,000,000 لا يدفنون بعد. والتريليون هاي الأرباح، يعني المبلغ الكلي فات 5 تريليون، يعني عندنا 10 مليون عراقي ميت ومدفون بهاي المشاريع. من هم ذول؟ شو وقت ماتوا؟ وليش معقولة يعني يهربونا موتة من غير دول؟ عندنا مشروع غسيل ميتين بمكان غسيل الأموال. غريبة يا أخي والله، ايش دا يصير بالعراق؟ شوفكم بعد الفاصل.
بكم في فقرة الفهقان، وهي آخر فقرة بهذا الموسم. بما أنه حلقة اليوم عن الإنجازات، وأنا عندي هواية إنجازات ويا البوي بهذا الموسم. طبعا البوي اللي هو خميس، ما يحتاج أقول لكم منه. فخليني أسولف اليوم بملف من ملفات وزارة التجارة، وزارة البوي. قبل فترة فتحنا موضوع القواني الفارغة مثل ما شفتوا، الوزير خطية من سئله سوى روحه ما يسمع. ماذا أسمع؟ شنو ها؟ اليوم أريد أفتح ملف المطاحن. المطاحن اللي تطحن الطحين اللي يجيكم بالحصة. شوف استاذ، ملخص قصة الطحين اللي يجيك هي كالتالي: الدولة تشتري الحنطة بسعر مدعوم من الفلاح حتى يستمر بالزراعة، وراها تروج الحنطة للمطاحن، المطاحن تسوي الحنطة طحين، الطحين يتعبى بقواني مستوردين احنا ب$50 مليون ويجيك للبيت. تمام؟ طبعا لا مو تمام، انت بالعراق حبيبي، يعني شنو المو تمام هنا بالموضوع؟ المو تمام هو سعر إجازة المطحنة اللي يخليك تصفن. هذا سعر إجازتها. تعرفوا إجازة المطحنة بيش استاذ محمد؟ بيش؟ $1 مليون توصل. يعني بعد راح اعطيك اسرار. يعني هذا الوزير شال له $36 مليون. انا راح اعطيك اسرار. هاي ورقه توقعت $1 مليون؟ لا، الورقه من تتوقع $250,000 الى $230,000. هاي ارقام اليوم راح اكشفها للرأي العام اول مره. تفضل عزيزي المواطن. تشرب وياي شاي؟ لا بس انا اشرب شاي. ثانك يو. إجازة المطحنة $1 مليون، وهذا الشيء لازم يخليك تتساءل، ليش $1 مليون؟ أبو المطحنة ايش قد استفاد حتى يدفع $1 مليون للإجازة؟ خلي أسولف لك حبيبي، الخطة شلون تصير بحسب مصادر ووكالات إعلامية، أنا مالي علاقة. شوف حبيبي، الدولة تشتري الحنطة الطن ب$560,000. وزارة التجارة تاخذ الحنطة بالاتفاق ويا المطاحن اللي ناطرتها إجازة طحن. يتم طحن الحنطة، يتم طحن الحنطة بعدد مناخل يخلي الطحين نوعية طايح حظها، لأنه عدد المناخل اللي بالمطحنة يأثر على نوعية الطحين. هم دا يستخدمون عدد مناخل يطحن طحين، أنت كمواطن كل شيء ما تستفاد من عنده. ليش يسوون هيك؟ حتى تضطر تبيع للوكيل مال الطحين بسعر رخيص جدا، أقل بأضعاف من السعر اللي جاي تستفاده المطاحن بالاتفاق ويا وزارة التجارة. ومن تبيعه للوكيل، فالوكيل يرجع يبيعه لحد ما يرجع الطحين للمطاحن. قول رجع الطحين للمطاحن، شو راح يسوون؟ هاي مو يجي الوكيل يجمعها من المواطن وتروح للمخازن، هذول يجيبون الاكياس يفرغوها بالمطاحن، انشق الكيس ذبوه، جابوا الاكياس الجديده بطبعه شهر 12 اللي هو اساسا مال 11 ومال 11. يعني اذا خسروا $52 مليون على اكياس، ايش قد مستفادين بالقضيه؟ تسمح لي، هذا مال 11، مو قلنا مال 11 يتدور 12 ويتدور 1 و2 و3 4 اشهر. بعدين وين يروح؟ هاي الأربع اشهر تدري ايش كم مليار بي؟ مئات المليارات على مستوى محافظات العراق. بالضبط، إعادة تدوير الطحين اللي أنت بعته لهم من خلال تبديل القواني مالته وطبع تاريخ جديد عليها وإعادة توزيعها لك عزيزي المواطن حتى ترجع تبيعها بسعر رخيص، بينما الدولة جاي تدعم هاي العملية بسعر مرتفع جدا، فأكو مليارات قاعد تنصرف على قولة الأستاذ هنا أنا بشوارب. فهم ياخذون ملايين ومليارات وأنت تبيع قونية الطحين ب$10,000 للوكيل حتى تخلص من عنده، وما تخلص لأنه راح يجيك نفس الشهر الجاي. هسه عرفت ليش إجازة المطحنة $1 مليون؟ مو لعب حبيبي، كل شيء محسوب، وهذا اللي حكيته كله بحسب مصادر إعلامية ووكالات مناسبة، أنا ما لي علاقة. خلي الدولة تروح تفتح تحقيق بهاي عملية التقفيص اللي تصير على المواطن اللي راح يشق القميص، وخلي يشوفون كم $1 مليون جاي يصير عليه فهقان بدورة حياة الطحين بالعراق. وبالمناسبة يعني تدرون هو البوي رجال يعني عنده نازحين دي يصرف عليهم خطية، وهاي وبسطاء وايتام يعطيهم فلوس، خطية والله. اطمئنوا شباب، اطمئنوا، وهذا بس الطحين. بالمناسبة راح نسوي مسابقة حلوة تفيدكم، اللي يقدر يجمع لنا عدد المليارات والملايين اللي انصرفت اللي حكيناها في فقرة الفهقان، الحصيلة مال فقرة الفهقان كلها في نهاية البرنامج، ويقول لنا ايش قد بداية الحلقة القادمة راح نعطيه سيارة. نعم سيارة، طلع لي ايش قد بالضبط راح من عندنا فلوس وطلعناها احنا بالبرنامج بفقرة الفهقان بداية الموسم الجاي، سيارة واسوي عليها قرعة هنا بهالبرنامج هذا، واظل اصرف عليكم انا. شوفكم بعد الفاصل. أهلا بكم مرة أخرى، بعيدا هالمرة عن أهل العرق
امثال ابو مازن ومشعان وقليل من الاخوه المتدينين والاحزاب الاسلاميه واتحاد الاذاعات اللي نصبت على برامجهم الرمضانيه بدايه رمضان، ولسبب ما انزعج من هذا الموضوع الاستاذ مدير اعلام الحشد الشعبي الاستاذ مهند العقابي. شباب اقدم لكم استاذ مهند العقابي. مهند العقابي، الشعب العراقي مهند العقابي. الاستاذ مهند مدير اعلام هيئه الحشد حاليا ومردوخ المستقبل قريبا جدا ان شاء الله، والرجال هم جابني بالطاري لانه انا هنا جبت برنامج طنب رسلان بالطاري، واحزروا ايش طلع البرنامج مسويته هيئه الحشد. من اقول لكم اعلام الحشد صاير كوميدي ومائل وداخل بهاي الظرافه وعالم الظرافه كلها ويحب الخفه، ما تصدقون عبالكم هذا اتهام مائل. تعال اسحب حب وشوف ايش كبره حبيبي. وجهاتكم مدير اعلام هيئه الحشد، سولف لنا استاذ شنو ردك علينا من حكينا على طنب رسلان وهذا البرنامج العظيم مال الكاميرا الخفيه صاحب الفكره البراقه المميزه؟ مجرد ما بنهايه البرنامج او الكاميرا الخفيه يذكر انه اسم الحج الشعبي، هو هذا اللي سبب اللغط؟ لو كان اسم الحج الشعبي خارج هاي المنظومه انا اكد لك ماكو هذا اللغط يصير؟ لو اكو اسم غير اسم الحج الشعبي كان مجدوا بها ممكن؟ لو اكو يعني انا مجموعه لو اكو كان مجدت الى بعض القنوات وسووا لي دعايه. دعايه ايجابيه، لكن هي مشكله بها شيء حشد. عذرا عن المقاطعه، بس اذا انتم واصلين مرحله من ينحط اسم الحشد على برنامج الناس تكره البرنامج، فهنا لازم تراجعون نفسكم، مو تؤمنون بنفسكم على طريق السير. لما الناس تكرهك وتبدي تكره اي شيء على اسمك، هنا لازم تتعالج استاذ. والشيء الثاني ترى الناس دا تحكي على كل البرامج الرمضانيه الخرط، مو بس تتابع للحشد او لهيئه الحشد او الاعلام الحشد. هو صحيح نص البرامج الرمضانيه الخرط تابع لهيئه الحشد، بس النص الاخر الناس قاعد تحكي عليه عادي. مثلا عيسى المنتصب اللي هو من نتاج النجباء، طلقة توني اللي يخاف من الميليشيات، كلهم. كمل استاذ، بس حبيت اعقب على كلامك، كمل. هم لو ساكتين هم جالسين ما يخالف، بس سووا دعايه بحيث تثبت المشاهدات. يعني تشكروهم انتم هسه؟ انا اشكرهم. سواء نسبه المشاهدات عربيا زادت، الناس ما تفهم الحشد والمؤسسه الامنيه، وبالتالي يجي يشتغل وضع فني، علاقته بالفنانين، هذول كلهم طلعوا طلع لك برنامج البشير، كم مدون تابعين للامريكان كلهم معروفين، هم سووا لنا دعايه مجانيه، مرات يقول يعني سووا لكم دعايه؟ قول الامام الصادق يقول رحمه الله الحمد لله الذي جعل اعداؤنا من الحمقى، وسوى لنا دعايه، انت تفهم بالاعلام وانا افهم بالاعلام. لا هو علاقته كلش قويه بالفنان، بحيث يعني يلزم الفنان يلبس حزام ناسف ويخطفه ويقول له راح اقتلك انا داعش، يعني كانت هاي اواشج المحبه هاي. شوف مهند، انا ممكن اتفق وياك انه انا احمق، بس ما انت تفتهم بالاعلام يعني هاي انا وياك عندنا نقاش بيها. يعني اذا انا وافقت على انه انت تفتهم بالاعلام راح اصير احمق رسمي. ثانيا يا عزيزي مهند الاحمر حبيبي، شوف مهند هاي الاحمر بها معنيين، تجي بمعنى اللون الاحمر وتجي بمعنى الاحمر من الحمار. فاكيد انا من اقول لك مهند الاحمر اكيد اقصد اللون الاحمر، لانه لون الحماس والحب ايضا. ما اقول لك انت احمر من الحمار، لا حشاك انت رجال تفتهم وما شاء الله تفتهم الاعلام. مهند الاحمر، انا اعترف لك انه انا متابع لاعمال هيئه الحشد الكوميدي بصراحه كلها، لانه يعني بصراحه انا اتابع اللي يسوى وما يسوى. انا عندي وقت فراغ، انا اشوف يوميات واحد عراقي ما باو عليكم. يعني هذا الوقت اللي الواحد يقعد بيه بالتواليت شو يسوي مثلا؟ يفتح موبايل يتابع بعض المشاهد والاعمال اللي بيها رساله بس جيب لي كظهر. ثالثا ماكو هيك كلان انا انصب على برنامج مسوي الحشد الكوميدي اطلع على عميل الامريكا. هسه انت انصب على البشير، تعال ما عندي مشكله انصب عليه عادي، ما راح اقول لك التعميل اللي راح لان ما يحتاج، الناس قاعده تعرف. مهند الاحمر، هسه احنا حمقى ما يخالف والله. سولف لنا الذكاء الاعلامي اللي اعتمدته انت بهيئه الاعلام مال الحشد حتى تنتجون والاعلام الكوميدي، هذا الكوميديا اللي تسووها، حتى شنو الذكاء الاعلامي بهذا البرنامج؟ يعني شنو اللمسه الذكيه اللي انت حاطها مال مهند الاحمر؟ شنو هي؟ من بدايه البرنامج لحد نهايه البرنامج نفسيا كنا مع الضيف، يعني مثلا نراعي وضع النفسي، يعني مثلا اذا نشوف عنده مثلا كميه الخوف صعدت، اكو اشارات اكو ايماءات نخفف عند الوضع، ماشي؟ خليه في حاله الشك انه فعلا هي كاميرا خفيه او لا،
او فعلا انه هو اكو مقلب او لا. فما كان الموضوع غير مسيطر عليه. باع الخطة الإعلامية. هو يجيب الممثل ببرنامج مال مقالب حتى يسوي بيه مقلب، واثناء المقلب ينطي اشارات وايماءات حتى الضيف يشك انه هو بمقلب. لحد المن مسوي بيه مقلب. ضعوفه قاعد بالبيت ورحمه متوازي. لا يقول لك اعدائنا من الحمقى. الحمد لله الاعداء من الحمقى. انا افتن بالاعلام انا وياك. لا يا احمر من الاحمر على هالطلعه هاي. اخي انا دائما انصحكم بهذا البرنامج من هذا المنبر، من تطلعون لا تفلتون بالحكي او لا تطلع. انا موجود، احمد البشير موجود، لا تطلع. خذ بريك، روح اقعد. انا من اخذ استراحه بهاي الفتره اللي انا ما اطلع ببرنامج، اخذ راحتك انت واطلع، لان راح اكون ملتهي بهوايه اشياء اهم. وتعال خلينا نتفق على شغله مهند الاحمر. قولوا يابا احنا، قولوا ايش يا جماعه، احشوها طق بطق، قولوا يابا احنا بهيئه الحشد عندنا فلوس ومكان ما نصرفها بمكانها الصحيح للناس اللي محتاجيها وعوائل الشهداء فاللي هم بالحشد فعلا، فاحنا جايين نسوي بها الكلاوات هاي مال الحشد الكوميدي، عود احنا خبراء بالاعلام ونفتهم بالاعلام، بينما العالم تضحك عليكم لان ماكو خبير يقبل يشتغل وياكم استاذ. وحتى اكد لك هذا اللي دا اقوله راح انتقل لواحد من اهم الانجازات اللي دا اسولف عليهم. هذا الانجاز هو اني علمت اتحاد الاذاعات الاسلاميه وخاصه قناه الاتجاه التابعه للكتائب، الكتائب حزب الله، شلون يردون اعلاميا. تخيل الكتائب قاموا يردون علي اعلاميا لانه انا ما واقع بيدهم طبعا. اللي سووه هو سووا وثائقي عن جرف الصخر، لانه انا بحلقه جرف الخواتم اللي حكيت عنها، حكيت عن موضوع جرف الصخر اللي مانعينه هل يرجعوا لها لحد الان، وهنا محور الممانعه قرر يواجهني اعلاميا ويفتح هذا الملف وينفي ادعاءاتنا الكاذبه رغم اتفاق كوكب الارض كله ومنظمات حقوق الانسان على كلامي. فقناه الاتجاه راحوا سووا دوكيومنتري فيلم وثائقي عن جرف الصخر حتى ينفون كلامي وبكلام اهالي الجرف نفسهم. وانا من باب كوني موضوعي ومنصف وناقد لذاتي ومحتفل بروح اليوم، اريد اعرف شلون هالاوضاع بجرف الصخر مثل ما صورتها قناه الاتجاه التابعه للكتائب حزب الله. يجوز اني مخدوع بالاعلام الاصفر المضلل الاحمق. بس قبل لا نبدأ الوثائقي خلي اطلع السلبشه مالتي لانه شكلي راح اسبحهم اليوم. يلا ابوي اكشن سلبشه. جرف النصر عنوان يبرز كل ما حضر حديث التضحيات والاستبسال الذي أسهم بتحويل ما يسمى بمثلث الموت إلى مناطق آمنة مستقرة. طبيعة الأوضاع في جرف النصر وأسباب الاصطفاف الداعشي والسياسي والإعلامي لتأزيم الأوضاع وتشويه الحقائق في هذه المناطق. تعايش سلمي، أمن واستقرار، هذا ما لمسناه في منطقة جرف النصر، وما أفصح عنا الأهالي اللي أبدوا استغرابهم من التصريحات والأحاديث الإعلامية التي تحاول إلصاق التهم بالأهالي والقوات الأمنية على حد سواء. الله شنو التعايش هذا؟ شنو عودة الحياة بجرف الصخر؟ شوف المقدم ده يقول للاهالي ابدوا استغرابهم واللي طالعين وراه اثنين مزارعين وهايشتين. وهنا مشهد الدرون هذا بالتقرير يؤكد على وجود الحياة بحيث القاع 3/4 صبخة. وهنا هؤلاء جمع من البشر 3/4 كادر التصوير مال البرنامج. ويقول لك تعايش سلمي بالمنطقة. التعايش السلمي الوحيد موجود هنا بهاي المنطقة هو بين النخلة والجت. اما الهايشه فما عندها اي تعايش سلمي ويا الجت لانه هي تاكل الجت. هاي اذا ما صارت تشريب احمر للكادر ورا التصوير. لا انت بس حاول تتخيل وياي اكو مراسل وكاميرا طابه بقريه بيها ناس وماكو جهال ملتمين ورا الكاميرا وما حد يساله بيش ساعه تطلع. ولا واحد شال تليفونه ووقف وراه ويخابر اهله هذا تشوفوني على التلفزيون لانه ما حد بالمكان اساسا. بس احتمال ده يصورون الظهر والدنيا حاره واهل جرف الصخر معروفين بنومه الظهر. فقناه الاتجاه حتى تاكد لنا عوده الحياه بجرف الصخر اغطتنا لقطه 380 درجه على المنطقه حتى نتاكد بنفسنا من وجود الحياه في منطقه جرف الصخر. والله الشباب حتى العصافير شاويهن مسويين مزه. دا تشوفون عودة الحياة بالمنطقة باع الازدحام باع. أنا أنصحهم يتجهون بجرف الصخر للبناء العمودي حتى يحلون أزمة السكن بصراحة وأزمة ازدحامات السيارات. سيارات وين؟ الناس المستغربين من كلامي وينهم؟
معقول اهالي جرف الصخر هيلثي وما يستعملون سيارات وصايرين نباتيين؟ يا اخي هم كان طلعوا بالفيديو يمشون، معقوله ملتزمين بالحظر والتباعد الاجتماعي؟ لا هذا الوثائق قبل الحظر. الناس وين؟ هذا مشهد 380 من 360 درجه، ستاركس وحده اللي مال كادر هي اللي طبت، واكو تريلر بعيده. بعد شنو السيارات الموجوده بالمنطقه؟ بس خلينا نفتهم الناس المستغربين ذولا وين مختفين؟ والله ما شجعنا القوات الامنيه والحشد الشعبي يطلعون بصراحه، يعني من يطلعون يجوز الامور تصير غير، تصير امور اخرى يعني. الامور الاخرى يعني تقصدها انت يعني كل انسان اذا هسه انت بيتك يعني انت بيتك. لا شوف ما شاء الله الاهالي شلون راجعين، حتى عندهم سياره عسكريه مال نقل جنود. هم المزارعين بجرف الصخر معروفين باقتناء الايفا العسكريه ويستعملوها بالتوصيل الالكتروني. وذاكو بعد مغرضين ومشككين بعوده الاهالي. طبعا بالمناسبه الشارع مال متوقف يمه، متوقف بالركن مال جرف الصخر، الشارع هيك بس توقف. ورا ساعتين. فبالنسبه للمشككين بعوده الاهالي، قناه الاتجاه مال كتائب حزب الله لم تألو جهدا على تصوير الحياه في جرف الصخر. طلعوا لهم عوده الحياه واستغراب الاهالي من التصريحات الاعلاميه الكاذبه اللي هسه انا دا اقول وحده من عندهم. هذا المدفع مو عبالكم المنطقة محتلية الكتائب، لا استاذ، لا هذا مدفع رمضان. هاي الاهالي اللي هم مو موجودين يجتمعون برمضان بالبلديات والمدفع يضرب الصاروخ ويطيح بمحيط السفارة. قال الله اول سعيدة. وهاي شباب هذا الدوكيومنتري كله بيه المدنيين على عدد الاصابع، والعائله اللي طلعت ببدايه الوثائقي نفسها طلعت بنهايته. هو يعني هم مو مسوين عليهم وثائقي، لا هم الوحيدين الموجودين بهذا الوثائق. واحد منهم هذا الرجال الشايب اللي كل شويه خطيه ينقلوه بمكان ويصوروه هو وصاحبه، وهذا الحج خطيه عايش وحده مثل ويل سميث بايم ليجند، واحد بس عنده هايشه بمكان الكلب. والباقيين متحدثين اثنين عسكريين ومدير الناحيه اللي طالع بمكتب حتى مو بالجرف، ولحيته كانها لحيه رشيد العزاوي، لو مال واحد بالحزب الاسلامي، لو مستجد على حزب الدعوه ما اعرف بصراحه. وعندك هنا رجل الظل، هذا ظهوره بهالشكل هذا بهذا الوثائقي يدل على عودة الحياة بشكل طبيعي كما هو واضح. وأنا كمنصف وموضوعي أريد أسمع بعض هؤلاء المتحدثين. بالله طلعوا لي هذا الحج الوحيد الفريد اللي بالتقرير ايش قال. زين انتم هسه حياتكم مثلا شنو طبيعة عملكم؟ يعني أهلكم شو يشتغلون؟ يعني احنا عندنا يشتغلون بشركات، يشتغلون بمقالع، وعندنا هنا احنا عندنا يعني نشتغل. الزراعة موجودة؟ زراعة موجودة. يقولون الزراعة بعد ماكو، انهجرت تماما. لا بالعكس اكو بداية الزايد. والله حبيبي يعني شو اقول لك؟ يعني معامل وشركات بجرف الصخر، هو محل مال حلويات مدري حلاقه ومعزل، يعني سيارات عسكريه بس. والله يعني انت معذور والله، يعني ولد وشاب وبعدك بمقتبل عمر بجرف الصخر بيد الكتائب، يعني شو تسوي؟ امرك لله وتشكر الكتائب على زيارتهم لمنطقتك الفارغه اللي بيها معامل وشركات وستاركس. خطيه طلعوا هذا ولا طلعوا والله العظيم طلعوا من الموضوع. اعطوني تصريح من تصريحات رجل الظل هذا. خلي يطلع واحد سياسي واحد، انا اتحدى اكبر سياسيين، خلي يطلع سياسي واحد يقول جيت للجرف وما خلوني ادخل. واحد ما كان. ايه حبيبي خلي يجي اكبر سياسي يجي هنا وزوجي ذا يرجع. خلي يطلع سياسي خوخيته ويقولوا اريد اجي وخلي يجي. انا هسه عرفت ليش ما مطلع وجهه، حتى يقول تعالوا للجرف واللي يروح يبقى بضيافته. تريد سياسي يروح للجرف وما يخلوه يدخل؟ تدلل اجيب لك، تدلل حبيبي، انا ما عندي شغل اعمل هنا غير هالسوالف. تعال. اولا رئيس الوزراء الاسبق راحوا ما طب بحسب روايه سياسيين، نقلنا كلامهم بالحلقه 15 من هذا البرنامج. ثانيا وزير الداخليه محمد الغبان حجزوه وما خلوه يدخل، والاستخبارات العراقيه هم تقدر تدخل، مو لانه تمنعوهم، لانه عندهم شغلهم كليه المامون وخيك بالاستخبارات. يعني تقرير كامل عن عوده الحياه بجرف الصخر، والمتحدثين المدنيين اللي بيه عائله مدري عائلتين. هذا واحد من اغرب التقارير والوثائقيات اللي مرت بحياتي، لانه غباء سمين. الغباء بهذا التقرير بيه ترهل.
لانه دي يصورون المنطقه فارغه صوصي ويطلعوها للناس، وقناه ويقولوا لهم الحياه طبيعيه. قناه الاتجاه انتوا ويا الكتائب لو تفضحوهم بهذا التقرير. اللي شفناه هسه هو تاكيد واثبات لكلامي بحلقه جرف الصخر، انه بس من سوينا هاي الحلقه ما نقدر نطب للجرف ونصورها فارغه، انتم قمتوا بالواجب وصورتوها انه هي فارغه، عايش نيتكم والله العظيم فضل من انسان. والشيء الثاني هم احب اشكركم لانه فلتت من عندكم هاي اللقطه بهذا الوثائقي وفضحتوا هذا الرجال خطيه وشكله المسكين. شوفوا زين قناه الاتجاه، ليش خطيه فضحتوا الولد؟ ليش؟ هو مغطي وجهه بفوتوشوب شويه بسيط طلع وجهه. نشوفكم بعد الفاصل. أهلا بكم مرة أخرى. بالنسبة لموضوع الانتخابات القادمة، العراقيين حتى يشاركون بالانتخابات طالبوا بقانون عادل ومفوضية مستقلة وحصر السلاح بيد الدولة والقضاء على الفساد والمال السياسي وتوفير بيئة آمنة لعملية الانتخابات الديمقراطية المقبلة. ومثل ما شفتوا بالحلقة الفاتت أو مثل ما تشوفون بالعراق بصورة عامة، حصر السلاح طف، البيئة الآمنة للانتخابات طف، القضاء على الفساد المالي طف، والمفوضية طفين. بقى بس قانون الانتخابات. وهواية منكم يعرفون والبيئة الآمنة مال الانتخابات طبعا. قانون الانتخابات هواية منكم يعرفون انه اكو قانون انتخابات جديد وسانت ليجو خلاص بعد ما نشتغل عليه، واللي صار هو التالي: بعد تشرين انكتب قانون انتخابات جديد ووصل للبرلمان لغرض المصادقة عليه، وبقى بالبرلمان 11 شهر من 24/12/2019 الى 9/11/2020 ما مصادقين عليه. وهل هذا بسبب انه هم يريد يطلعون قانون احسن للشعب العراقي؟ طف حبيبي، تعال اسحب حبي وشوف ايش كبره. قعدوا ومزمزوا بيه على كيفهم وتلاعبوا بفقراته وتعاركوا بيناتهم، وظلت ناس تنازلات الناس وناس تصعد وناس تنزل وحسب اللي يفيدهم، الى ان وصلوا لقانون يفيدهم هم اللي موجودين داخل البرلمان الان، اللي هم من هم؟ سائرون، فتح، عزم، الحكمة، الديمقراطي الكردستاني، الاتحاد الكردستاني، فضيلة، دعوة، عطاء، تقدم، الحل، وشكو واحد موجود بالبرلمان الآن. أي أنا دا أعمم، لأنه لو واحد بيهم واحد ما عاجبه القانون وما محصل بيه مصلحة من الانتخابات الجاية كان حرق أخت الدنيا بالإعلام. وحقهم يعني، ليش يسوون قانون يفلشون بيه روحهم؟ شنو ازواج هم يعني؟ أنا اليوم مستفاد، ليش أجيب واحد بمكاني يستفاد وظل أتفرج عليه؟ غبي أني؟ وهم مو أغبياء للدقة التاريخية. لذلك القانون هذا كلهم حابيه ورايديه، وكل واحد يقول لك لا فهذا كذاب، وهذا القانون بمصلحتهم وبمصلحة عامة الشعب. فرتبوا فقراته، مثلا عمر المرشح اللي رفعوه من 25 إلى 28 حتى يبعدون عدد من الشباب المتوقع فوزهم. الشهادة غيروها من دبلوم فما فوق إلى قبول شهادة الإعدادية، لأنه أكو عندهم نواب راح يطلعون إذا مش هذا مال شرط الشهادة. وكذلك غيروا بحدود الدوائر الانتخابية حتى يضمون قرى وأرياف بعيدة للدائرة الوحدة. وطريقة تقسيم الأقضية والنواحي على الدوائر الانتخابية صار وفق التقسيم الطائفي والعرقي والمناطقي، وأكثر من هذا قسموا المناطق وفق جمهورهم. يعني قعدوا ومزمزوا المناطق، هاي المنطقة وهاي بيها جمهور حزب الدعوة فسووهم دائرة واحدة حتى يصعدون من عندهم حزب الدعوة. هاي المنطقة بيها جمهور الحلبوسي فسووها دائرة واحدة حتى يصعدون جماعة الحلبوسي. هاي المنطقة بيها جمهور عمار، هاي المنطقة بيها جمهور مقتدى، هاي بيها جمهور العصائب، هاي الفتح، هاي بهالطريقة قسموا الدوائر حسب جمهورهم. وأما المناطق اللي ممكن يطلعون من عندها شباب جدد أو يطلعون من عندها شباب جدد، هاي المناطق فقسموها بالنص، طشروها بين الدوائر وفرقوها حتى صعب يصعدون الناس من ضمن هاي الأحزاب الحاكمة حاليا. وبهذا الشيء أيضا راح يضمنون أنه التجمعات العشائرية راح تصوت لهم، وكذلك يضمنون أصوات المناطق النائية اللي ستر على الفصائل المسلحة. والأهم من هذا كله بهذا القانون أنه اللي قاعد بالشعب ما يقدر ينتخب اللي قاعد بمكان ثاني، بغداد جديد بالمنصور مثلا،
لازم اني كناخب ابقى محصور بدائرتي اللي راح افوز بيها، اللي مسيطر على المنطقه او اكثر واحد عنده عرف بمنطقته. وهاي الدوائر الصغيره من مشاكلها انه هي تفرض حصر التنافس، وحصر التنافس يوفر سهوله استهداف للمرشحين. يعني اذا ميليشياوي رشح بزيونه ويا هذا الحصر مال الدائره راح يعرف منافسين منه بهاي المنطقه 2 3 5، فبسهوله يا اما يستشهدون سبحان الله السفاره الامريكيه تقتلهم، واما السفاره ما تكتله فيجي هو يكتله حتى يسوون فتنه بيناتهم. بينما العراق كله دائره واحده، فالتنافس راح يصير صعب وما محصور. ما يقدر الميليشياوي يصفي القباله بعد، تصير مستحيله 1 2. فهاي التغييرات اللي سووها في فتره التصويت على اساس هي تعديلات بسيطه، بس بالحقيقه هي مو بسيطه، وانما تعديلات طلعت لنا قانون ثاني مصمم حتى يشتغل ويا الكتل السياسيه وطريقه سيطرتهم على الدوله، حتى يطلع لنا نواب ما يشرعون قوانين ويراقبون الحكومه، لا، نواب حبابين يسمعون الكلام ويحيرون بتبليط الشوارع وفتح المجاري، مثل ما يسوي حيدر الملا بالعامريه حاليا، يشيل بطاله مال مي فارغه من المتنزهات وبرعايته يحطون بواري مال مجاري ويحط محاوله مال الكهرباء وهاي الخريط، وهو يريد يصير نائب. تخيل نائب حاير لي بهالسوالف. فهاي مو انتخابات برلمان، هاي انتخابات بلديه ابويا، هاي انتخابات مال مناطق، هاي مال خدمات، هاي مو مال وضع سياسي وشأن سياسي وعمليه سياسيه عراقيه كامله. اما انا ايش راح اسوي بالانتخابات؟ فراح اسوي لعبه ما تسولف، والله قاعد لكم ركبه ونص هنا، اذا ما اوقفكم على تك رجل اجازتي اللي انا اعتبرها مقدسه راح اقطعها وارجع لكم بالموسم الجاي بعد كم اسبوع. لا ان شاء الله عوفكم تتهنون بالانتخابات وتسوون اغاني وانا اقعد اتفرج لك. الى جميع شكو واحد مرشح ومكيف بروحه بالانتخابات الجايه، راح استلمكم دائره دائره، كتله كتله، زعيم زعيم، مرشح مرشح، خميس خميس، حلبوسي حلبوسي، سائر سائر، حكيم حكيم. لو مو يصيرون 3000 نفر، لو 2,000,000 نفر. واللي صار بالمرشحين بالموسم الفات مال اكس مال الانتخابات راح يصير مجرد دعابه بالنسبه اللي راح يصير فيكم بالموسم الجاي. انتظرونا بالموسم القادم من البشير شو. هلا يا عراق ويا عراق جت الانتخابات، هلا يا عراق ويا عراق جت الانتخابات، هلا يا عراق ويا عراق جت الانتخابات. قربت ما ظل شي وبين لعبها بالصناديق تبوق ما منتخبها، هلا يا عراق ويا عراق جت الانتخابات، هلا يا عراق ويا عراق جت الانتخابات. بعد خلص فيلمكم جزعت روحي منكم يا كفرتوا تشرين لابو اللي ينتخبكم. ربع الله تهدي ومليح يجمد حل بس لازم سدرات ينزعها ما يفيد التزوير هالمرة نوري إلا عافية من الجار تاخذ ضروري. هلا بالراح وبالجاي طاح القسمتي، هلا بالراح وبالجاي طاح القسمتي. البشير متانيك يا قيطو تطلع من نكاتك يا شيخ خلينا نسمع. هلا يا رباي ويا رباي اللي مهاجتني، هلا يا رباي ويا رباي اللي مهاجتني. الحاش الضرب قبوري خاضي يصيح دوري، هاي الشغلة ما تفيد ارجع على
برستون